مثل صيد الاسود، وهيج طب لكم جهال ووقت المراجل ما اشوفنكم. خيبين هم عندكم عقل بينا تندقون، وعلمنا اختاض زين شواربكم. هي يعني تم تسجيل دخول الثناء المرعب، يعني مخضعين الفارس FX وداقينه بالنعال. يعني تم تسجيل دخول الصكاك 1-2 وهتلر 1-2. وصكاك يقول احنا ندرس القانون ونعلم الزلم تحكي، ومن نقع الصدر ديوانه وعلى الكوثر شرط ارشي. انا بيرغ ورث من اختاض ما هزني بيرغشي، وما تاني الناس يهزوني. وهتلر يقول صير قبالنا وقول انا وانا مو مثل المرة السولف ورانا، سكتنا عليك ما ردينا مو خوف، ما ردينا شي مو من مستوانا، بس الظاهر انت تريد تنهان معلم عذل والمهانة. يعني تم تسجيل دخول صكاك وهتلر 1-2، يعني شيوخ اللودو وصقارين اللودو من ساسها لراسها، يعني زعماء اللودو، يعني مطانيخ اللودو، يعني من كبار الشخصيات باللودو، يعني اللي يخاويهم يسلم واللي يعاديهم يندم، واللي ما يجي وياهم بالطيب يجيبون خاوه.